استقبالي معالي الشيخ عبد الله بن ناصر بن خليفة آل ثاني. استقبالي معالي الشيخ عبد الله بن ناصر بن خليفة آل ثاني. المكان: الرياض. القمة الخليجية في ديسمبر 2019. القمة الخليجية في ديسمبر 2019 كان لافتا رفع مستوى التمثيل القطري بحضور رئيس مجلس الوزراء الشيخ عبد الله بن ناصر بن خليفة آل ثاني. كان لافتا رفع مستوى التمثيل القطري بحضور رئيس مجلس الوزراء الشيخ عبد الله بن ناصر بن خليفة آل ثاني مقارنة بالقمة التي سبقتها. قيل حينها إنها بوادر انفراج قريب بعد شقاق أصاب مجلس التعاون الخليجي بجرح غير مسبوق في تاريخه. قيل حينها إنها بوادر انفراج قريب بعد شقاق أصاب مجلس التعاون الخليجي بجرح غير مسبوق في تاريخه. انتظر الخليج وأهله بعد القمة أياما وأسابيع عددا. انتظر الخليج وأهله بعد القمة أياما وأسابيع عددا. لا شيء مما كان يجري في الكواليس الدبلوماسية تكشف إلى العلن. لا شيء مما كان يجري في الكواليس الدبلوماسية تكشف إلى العلن. في منتصف فبراير شباط ظهر جليا أن جهود إنهاء الأزمة منيت بانتكاسة جديدة. قالها وزير الخارجية القطري حينها الشيخ محمد بن عبد الرحمن آل ثاني. جهود حل الأزمة مع السعودية والإمارات لم تنجح. مضت أسابيع وأشهر من العام الذي ركدت فيه أخبار السياسة وتجلياتها في فترة انشغال الدنيا كلها بجائحة كورونا وحالة الشلل التي أصابت العالم. يأتي طلب الرئيس الأمريكي دونالد ترامب بوقف الحظر الجوي المفروض على الطائرات القطرية لأنه رأى فيه مغنما لإيران التي استخدمت قطر أجواءها بعد الحصار وذاك ما يدر على طهران أموالا لا يريد لها ترامب أن تنعم بها. لم يحرك الطلب الأمريكي المياه الراكدة في الأزمة حتى جاءت نهاية سبتمبر أيلول بمصاب جلل أصاب المنطقة الخليجية. رحل أمير الكويت الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح. حكيم الخليج الذي صال بين عواصمه وجال متوسطا بين الفرقاء آملا في فك مواطن العقدة في الجسد الخليجي. لم ينقطع الجهد الكويتي من بعده. فقبل أن يدرك العام 2020 نهايته لاحت بارقة أمل أخرى في طريق الخروج من النفق. فقد جرت مباحثات مثمرة خلال الفترة الماضية أكد فيها كافة الأطراف حرصهم على التضامن والاستقرار الخليجي والعربي وعلى الوصول إلى اتفاق نهائي. لقد تجددت الاتصالات بين الوسطاء وأطراف الأزمة. فإلى جانب الوسيط الكويتي ألقت إدارة ترامب وهي تعد أسابيعها الأخيرة بثقلها في الملف.
وعاد جاريد كوشنر مستشار ترامب إلى المنطقة في جولة جديدة. وعاد جاريد كوشنر مستشار ترامب إلى المنطقة في جولة جديدة تبعتها اتصالات مكثفة بين السعودية وقطر. تحدثت فيها السعودية كما قال مسؤولوها وكما قالت الإمارات أيضا باسم سائر دول الحصار. نأمل أن يؤدي هذا التقدم إلى التوصل لاتفاق نهائي. يمكنني القول إنني متفائل جدا بقربنا من تحقيق اتفاق بين جميع الدول المتنازعة سيكون مرضيا للجميع. دولة قطر تنظر بإيجابية إلى هذه التطورات وتعمل وتسعى أن تكون مشاركتها إيجابية في هذه المحادثات وصولا إلى حل لهذه الأزمة لأننا نرى أن الخاسر من هذه الأزمة هي الشعوب الخليجية ولن يخرج أي طرف من هذه الأزمة منتصر. ومن المؤشرات على أن القادم قد يكون مختلفا تبديل المكان وتأجيل الزمان بالنسبة للقمة الخليجية التالية. فقد كانت مقررة في البحرين ثم صارت في السعودية. وكانت مقررة في ديسمبر فتأجلت إلى الشهر الأول من العام الداخل.